الانذار الاحمر، البنوك كتنادي راحنا في حرب الكترونية. وسط سكونها في هذا الاسبوع طاحت القنبلة الرقمية على رؤوس المغاربه. عدد من البنوك الكبيرة في البلاد صيفطات رسائل تحذيريه للزبناء ديالها كتبين الخطر الكبير كيتسرب من وراء الشاشات. قراصنة الكترونيين وهاكرز ما كيرحموش. البنوك كتهضر بجديه، ردوا البال راهم يسرقوا معطياتكم، يدخلوا لحساباتكم ويشفطوا كل شيء بلا ما تحس. القصة ما بقاتش غير في الخوف، راه بالفعل بزاف ديال المواقع المغربية الرسمية والاعلامية تهاجموا وحاولوا القراصنة يخترقوا النظام ديالها باش ياخذوا معلومات حساسة. الهاكرز واللي عندهم اسلحة جديده، برمجيات خبيثة كتدخل التليفونات بلا ما تحس، غير كتضغط على رابط مشبوه جاك في واتساب من واحد صاحبك ولا مؤسسة معروفة وكتقول هذا موثوق، ولكن الحقيقة راه فخ. هاد الفيروسات كتسجل كل ضغطه ديالك على الشاشة، كتدخل لحسابك البنكي وكتقدر تتنقل من تليفون لتليفون. كيفاش؟ برابط مسموم كيدوز من شخص لاخر بحال عدوى الكترونية. متخصصين في الامن السيبراني كينبهونا ما تجاوبوش مع الرسائل الغريبة وما تثقوش في الرابط، وحتى الا جاتكم شي حاجة من شي جهة باينة عليها رسمية اتصلوا بالخدمة الزبناء وتاكدوا. الحرب الرقمية بداوها العدو في صمت، ولكن البنوك ناضت كتدق ناقوس الخطر. اليقظة سلاحك والتردد ذراعك. هل هذا الحساب البنكي ماشي لعبه؟